اهبد. اهبد. من عدل امك. وانا هال poster انا يعني انا 100% مع الحل او 100% مع ال poster. رندا اللي عملته اقذر من هيك بمليون مرة. رندا مش مرة، خايفة على عائلتها وتعمل لك دراما. اذا خايفة على عائلتك ما تخوني لزوجك يا كلبه. فما حيجي يحكي لنا طلع عند خلف يوسف الارهابي قال ويحكي قال بالطريقة اللائقة. طب لا تحكوا لنا بالاخلاق يا ولاد الكلبة. شو دخلك؟ انت محاميه لرندا؟ بتنظف لها اجرايا لرندا يا ابن الشرموطه انت؟ شو شو جاب طيز امك بالموضوع؟ عم تعمل لي حالك انسان وبتدافع عن الناس يا خرا انت؟ من poster ورندا، وان شاء الله تبكي رندا نهرين بعد. انا فارقه مع عائلة وحده رقاصه من بورسعيد او عربي، هاي فارقه مع عائلة. انا بعد نقص يعلمني عائلة كيف بدي اعمل poster، ما بدي اعمل poster ليك ربها. هي وهي وحده محترمه. ليش؟ مين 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 اول ما طلع اسماء سيليكون؟ مش هي الرندا؟ لانه هي ما عندهاش بزاز، هاي بتحط محارم بالسكانه تبعها، مش هي طلعت انه اسماء سيليكون؟ اسماء لا بزاز طبيعيات اسماء. انت اللي بدك سيليكون يا شرموطه. مين بعرف دارت حملة تنمر على وحده اسمها اسماء عمر، وطلع خلف اسماء سيليكون ويجتمعوا وان شاء الله تكون فحمت اسماء. هذا الاخ الشرموطه نفسه جاي وقال لك احكي كيف احكي مع البنات يا ابن الشرموطه انت. ليش انت امك مثل امهات الموجودين هون؟ امك كانت بفلس تفرجي بزة بالقردن، انت مش بالاردن، انت مع احترامي للاردن، انت بقردونيا. جايين من خلف القرود انت. بدك تعلم حالك ابو لك انا لك انا عندي بي وام، انت مين عندك ولا؟ امك ماتت فاتحة تمها وهي عم تمص الزب ولا؟ رجع عليها كمان البلدية يا اخو الشرموطه. روح روح شيل البقعة من كسات امك دفنينه تحت التراب قد ما هيك رجال امك. نص الاردن بكس امك بعدها. كسخت هالاشكال يا زلمة. بيهمنيش، بيهمنيش، اخر همي، اخر همي. انا كثير بحبها لرندا، حتى كتب لها قصيدة غراميه لرندا. انا يعني عادة بكتب شعر لبناني موزون، بس يعني الاحساس غلب فيي وكتبت شعر حر، يعني شعر لبناني حر. فمع انه صوتي رايح بدي اقرا لها اياها لرندا من كثر يعني محبتي واجلالي لها. اعذروني اذا قحيت شوي. طيب. قصيدة رندا. تقول: يمكن شي نجمة ليلتها وقعت وخلقتها وسمتها رندا، كل السحر فيها عطيتها، أو يمكن شي عنقود حبوب منه حبة فلتها وبكي لتعود فلتها. ورندا شو هالرندا كيف ما بتخيلها، شوفها حلا لداخلها، عيونها فيهن دفا، نظرة صفا اكتفى، وضحكتها تطغى أول طلتها، سحر عيونها رسمتها، بوستها عطعمتها، بسكوت براحة ستها، شو نفع هالدنيا بدون رندتها. فأكيد تحياتي ومحبتي لحبيبة قلبي رندا، وأنا جاي يعني بس لعيدها. مين هي فلانة؟ رندا، رندا حمام، حمامي وأختها، دمي على دمها بنقط. مين هي؟ يعني في علاقة بينه وبينها؟ في شيء بينه وبينه؟ أنا شتام أحسن من خلف يوسف ب 20 مرة. ولك روح أنت كس أختك، كس أختك كذاب. أنا شتام ما انوجد مني على اليوتيوب يعني، صح؟ أنت عارف يلا لو أنت خريان بس كنا استحملناك، لكن خريان وما انتش عارف انك خريان يا دين ام، يعني احنا يلا لسه هنبذل وقت نقنعك انك خريان قبل ما نبتدي نعالجك من الخريانيزم اللي انت فيه. وطبعا انت لانك خريان هتقول لا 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 انتوا اكيد بتحقدوا عليا، انا مش خريان. كتك القرف. يا نيجي.